عليه بعض المواقف اللي فيها رحمه النبي صلى الله عليه وسلم. الامر بقى الرابع ان انت تعلم ابنك اخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، وده يعني الامر الاخير والامر الاهم في الامر. تعلمه ان النبي صلى الله عليه وسلم لما كان بيمشي كان بيمشي بالطريقه دي، لما كان بيشرب بالطريقه دي، لما كان بياكل بالطريقه دي. تعلمه فيكون النتيجه يطلع ولد محترم، ما يطلعش زي بقى اللي بنشوفه في الشارع اللي ماشي زي السنجه وزي المطوه وراكب توك توك عمال يعاكس في البنات وبيخطف في عربيات وبيعمل. هيطلع ولد محترم، ولد متربي. يعني ابسط مثال مثلا من اعظم امثله الرحمه التي جاءت للبشريه كلها، النبي صلى الله عليه وسلم جالس في مجلس مع اصحابه، يعني هو بقى دخل مكه وبقى خلاص، يعني بقى زعيم مكه كلها، يعني كبير كل ارض الحجاز. فكان في سيده في مكه يعني لديها خلل في عقلها، مجنونه. فجاءت وسط النبي صلى الله عليه وسلم وراحت شدت ايده، هم كلهم يعلموا ان هي مجنونه. فالصحابه قاموا عشان يعني يبعدوا عن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم مش هيقول لها سيبوه. فقام معاها فخدته، مشيت مع النبي صلى الله عليه وسلم وقعدت تلف بيه، تلف معاه في المدينه. هي مش معينه المجنون، بس النبي صلى الله عليه وسلم زي ما بيقولوا كده ما رضاش يكسر خاطرها، وفضل ماشي مع هذه المراه المجنونه عشان بس خاطرها ما يكسرش. فضل يلف معاها شويه لحد ما لفته ووصلت بقى ماشي. شوف الرحمه لدرجه ايه. تعالى بقى ابنك النهارده لما بيلاقي انسان مجنون ماشي في الشارع بيعمل ايه؟ بيحط فيه الطوب ويلا يا ابن المجنونه ويلا يا ولاد مش عارف ايه، مش ده اللي ابنك بيعمله؟ طب ليه ابنك عمل كده؟ لانه ما تعلمش النبي صلى الله عليه وسلم عمل ايه؟ انت ما حكيتلوش النبي صلى الله عليه وسلم لما شاف امراه مجنونه عمل معاها ايه عشان يعمل زيه. فاذا الخطا عندك انت قبل انت اللي ما علمتوش، انت اللي ما ربيتوش. ابنك النهارده اللي كان في المدرسه وزميله شتم عمل ايه؟ فتح له وشه. ليه فتح له وشه؟ لان انت ما علمتوش النبي صلى الله عليه وسلم لما جاله رجل يشتمه عمل ايه؟ بنتك النهارده لما خرجت عملت كذا واتكلمت في كذا، ليه؟ لان انت ما علمتهاش النبي صلى الله عليه وسلم امر السيده عائشه بايه؟ انت السبب في كل اللي ابنك بيعمله. فاذا عليك انك تصلح ده. طب وتصلحه ليه؟ تصلحه عشان نفسك. يعني حضرتك تعلم ان انت هتاتي يوم القيامه ستحاسب على نفسك ورعيتك. مين رعيتك؟ رعيتك هم زوجتك وابنائك. يعني انت هتحاسب تخلص حسابك على نفسك خالص، وبعدين تاتي زوجتك وياتي ابنائك في صحيفتك، ان كانوا كويسين في رقبتك ان كانوا وحشين في رقبتك. تخيل ان انت تاتي يوم القيامه وبفضل عز وجل تكون صحيفتك بخير وتكون من اهل الجنه، وفجاه استنى ليك ابن بيشرب مخدرات ويسيب الدين وبيعمل، ابنك ده هيدخلك النار. تقول يا رب انا مالي، ده هو اللي عمل، هو ابنك، هو امانه عندك. ليه ما راعيتش ربنا في الامانه دي؟ ليه ما اهتمتش بيه؟ تقول والله حاولت انصحه، حاولت. لا ما تقولش حاولت، انت لازم تخليه كويس. تقول ما قدرتش. اقول لك حاجه بسيطه، لو ابنك جالك النهارده قال لك يا بابا معلش بعد اذنك انا عايز اجيب جركين بنزين واولع في البيت، هتقول لا يا اخي ده كده غلط يا ابني وما ينفعش وما يصحش، ولا هتقلع اللي في رجلك وتضربه؟ مش هتقول له ما يصحش ومش ما يصحش، هتجبره انه ما يعملش كده. اذا انت خوفك على بيتك خلاك اجبرته ما يولعش فيه. طب ما بالك خوفك على نفسك ان هي تخش النار؟ يبقى تجبره يكون كويس. ما تقولش حاولت، لا لازم تخليه كويس وغصب عنك، ده مش اختيار. ابنك في ميزانك يوم القيامه، يا يدخلك الجنه يا يدخلك النار، بل بالعكس. فاذا تذكر مراتك واولادك في ميزانك، باعمالهم الصالحه في ميزانك، باعمالهم السيئه في ميزانك. فانجو بنفسك اولا، يعني انت تصلحهم عشان نفسك، لان انت ستسال عنهم ومحدش هينفعك يوميها. هتقف يوميها تقول ابنائي مش ابنائي ولا حد هينفعك. فاذا على الجميع من الان ان يبدا ان يراجع نفسه في علاقاته بالنبي صلى الله عليه وسلم، وان يكون النبي صلى الله عليه وسلم احب اليه من نفسه، كما قال صلى الله عليه وسلم والله لا يؤمن احدكم حتى